اخي مؤخرا فما واحد جديد دخل في البلاصة هذه. واحد هذايا ظهر فيه منتج وعنده PC هكايا portatif، فما تحسه قوي شويه، PC، يحط casque هكايا ويجي. عاد انا وقت اللي جاي نصور على روحي، جاي 6 يظهر لي، ما ركحت ما الامور ما كل شيء، نلقاه 6:30 لهنا داخل راكش لي بحذا الباب. وانا من برجولية معناتها سبحان الله ما نعرفش ما نرتاحش نبدا نحكي خاطر بصوت عالي ونبدا نعيط ونبدا نبرفورمي قدام الكاميرا كي نبدا نصور. اذا عبد يسمع فيك معناتها حط روحك في بلاصتي، انت واقف قدام الكاميرا تحكي، في بالك اللي تنجم والاخر يسمع، ومش كيما تسمعها انت في الفيديو او ال final اللي يخرج، على خاطر انا هاو كيفاش تصير الامور في الدنيا. تقول في بالك اللي لازم نوري اكثر des émotions. في بالك اللي هو راكش برا يسمع فيها، نقول في بالك في بالك في بالك بالك، معناتها weird، يسمعها بطريقة weird، وانت تعرف اللي هو قاعد يسمع فيها بطريقة weird، وقت تعمل فيها انت بطريقة weird ماهيش comfortable الحكايه. صحيح لازم نخدم عليها اكثر.